نشكروهم والحمد لله ما خيبناهم، surtout هذا الماتش. ماتش قطر كيفاش يكون؟ Bon، درك حنا راح كيما نقولوا نبريباريو له bien، راح نريكيبيريو، ومن بعد ان شاء الله غدوه راح نشوفوا نقاط الضعف ونقاط القوة تاع قطر، ان شاء الله وراح نكونوا في النهار. فقط اخر سؤال، عامل compétition مزيانه، باش كان مع الترجي؟ والله ما على باليش، مخي مع l'équipe nationale، كي ندخل تونس ان شاء الله. شتي الماتش تاع قطر كيفاش تشوفوا الان؟ صحيح بعرف نفسخ العقد. مانيش عارف. روح حسين حسين حسين، ماتش تاع قطر كيفاش تشوفوا؟ ماتش صعيب خويا رضوان، رانا نحضروا له كما يلزم الحال، فعندنا فرقه كما نقولوا لي تقدر تروح بعيد، وان شاء الله راح نزيدوا نفرحوا الشعب تاعنا prochain match. يعطيك الصحة. شعب.